السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على قناة بريو للأستاذة الراوي مريم مع درس جديد. درسنا اليوم هو تصحيح سلسلة رقم 1 للسنة الثالثة إعدادي. سلسلة رقم 1. التمرين الأول انشر ما يلي. عندنا عبارات خصنا ننشروهم. التمرين الثاني نضع E إيكال ولا E تساوي 3x ناقص 5 عامل ل x زائد 2 ناقص 3x ناقص 5 الكل أس 2. عندنا السؤال الأول هو النشر، تعميم وحل المعادلة. بالنسبة للتمرين رقم 3 عندنا انشر وبسط ما يلي. عندنا عبارات. التمرين رقم 4 عمل ما يلي. هما العبارات اللي خصنا نعملوهم. بالنسبة للتمرين 5 نضع ان تساوي 3x عامل 2x زائد 1 ناقص 2x زائد 1 الكل أس 2. عندنا السؤال الأول انشر ثم بسط. السؤال الثاني احسب ان من أجل x تساوي ناقص 2 على 5. السؤال الثالث عمل ان. السؤال الرابع حل المعادلة ان تساوي 0. بالنسبة للتمرين 6 تعميل عندنا 3 عبارات. والتمرين 7 عمل ما يلي. عندنا عبارات للتعميل. تصحيح السلسلة رقم 1 لننشر ما يلي. A تساوي 2x زائد 3 الكل أس 2. نطبق المتطابقة رقم 1. المتطابقة رقم 1 هي A زائد B الكل أس 2 تساوي A أس 2 زائد 2 AB زائد B أس 2، حيث A تمثل 2x و B تمثل 3. غنطبقو المتطابقة الهامة رقم 1. 2x الكل أس 2 زائد 2 في 2x في 3 زائد 3 أس 2. 2x الكل أس 2 هي 2 أس 2 x أس 2. 2 أس 2 هي 4 x أس 2 زائد 2 في 2x في 3 هي 4 في 3 هي 12 x زائد 3 أس 2 هي زائد 9. إذا A تساوي 4x أس 2 زائد 12 x زائد 9. B تساوي 3x ناقص 5 الكل أس 2. نطبق المتطابقة رقم 2. A ناقص B الكل أس 2 تساوي A أس 2 ناقص 2 AB زائد B أس 2، حيث A تمثل 3x و B تمثل 5. 3x الكل أس 2 ناقص 2 في 3x في 5 زائد 5 أس 2. 9x أس 2 3 أس 2 x أس 2 هي 9x أس 2 ناقص 2 في 3 6 في 5 هي 30 x زائد 25. بالنسبة للسي 4x زائد 5 السي تساوي 4 زائد 5x عامل ل 4 ناقص 5x. نطبق المتطابقة رقم 3. A زائد B عامل ل A ناقص B هي A أس 2 ناقص B أس 2، حيث A تمثل 4 و B تمثل 5x. إذا 4 زائد 5x عامل ل 4 ناقص 5x تساوي 4 أس 2 ناقص 5x الكل أس 2. 4 أس 2 هي 4 في 4 هي 16. 5x الكل أس 2 هي 5 أس 2 x أس 2. 5 أس 2 هي 25 في x أس 2 هي 25 x أس 2. إذا سي تساوي 16 ناقص 25 x أس 2. د تساوي x ناقص جذر 2 الكل أس 2. تطبيق المتطابقة رقم 2. A ناقص B الكل أس 2 هي A أس 2 ناقص 2 AB زائد B أس 2، حيث A تمثل x و B تمثل جذر 2. x أس 2 ناقص 2 في x في جذر 2 زائد جذر 2 أس 2. x أس 2 ناقص 2 جذر 2 x زائد 2، لأن أس 2 كيمشي معاه الجذر. E تساوي 3 جذر 2 ناقص 2x الكل أس 2. غنطبقو المتطابقة رقم 2. 3 جذر 2 الكل أس 2 ناقص 2 في 3 جذر 2 في 2x زائد 2x الكل أس 2. 3 جذر 2 الكل أس 2 هي 3 أس 2 جذر 2 أس 2 اللي هي 9 في 2 اللي هي 18. ناقص 2 في 3 جذر 2 في 2x 2 في 2 4 في 3 12 12 جذر 2 x زائد 2x الكل أس 2 هي 2 أس 2 x أس 2 اللي هي 4 x أس 2. إذا غنبداو أعلى درجة 4 x أس 2 ناقص 12 جذر 2 x
زائد 9 في 2 اللي هي 4 إكس أس 2 ناقص 12 جذر 2 إكس زائد 18. الجي تساوي إكس على جذر 5 ناقص جذر 2 على 2 الكل أس 2. هي إكس على جذر 5 الكل أس 2 ناقص 2 في إكس على جذر 5 في جذر 2 على 2 زائد جذر على 2 على 2 الكل أس 2. إكس على جذر 5 الكل أس 2 هي إكس أس 2 على جذر 5 أس 2 اللي هي إكس أس 2 على 5 ناقص 2 في إكس على جذر 5 في جذر 2 على 2 نختزلو ب 2 غتساوي جذر 2 على جذر 5 إكس زائد جذر 2 أس 2 على جذر على 2 أس 2 اللي هي 2 كتمشي مع الأس كتبقى 2 على 4 إكس أس 2 على 5 ناقص جذر 2 على جذر 5. ما يمكنش خصنا نلقاو الجذر في المقام، إذا كنضربو الفوق والتحت في الموافق. غنضربو في جذر 5 الفوق وفي جذر 5 لتحت. اش غتولي؟ ناقص جذر 2 في جذر 5 على جذر 5 في جذر 5 إكس زائد 1 على 2. جي تساوي إكس أس 2 على 5 ناقص جذر 2 في جذر 5 هي جذر 2 في 5 اللي هي جذر 10 على جذر 5 أس 2 هي 5 ناقص جذر 10 على 5 إكس زائد 1 على 2. F تساوي جذر 3 ناقص جذر 5 عامل جذر 3 زائد جذر 5. غنطبقو المتطابق رقم 3. A ناقص B عامل A زائد B تساوي A أس 2 ناقص B أس 2. A تمثل جذر 3 إذا جذر 3 أس 2 ناقص جذر 5 أس 2. الأس كيمشي مع الجذر إذا 3 ناقص 5 اللي هي ناقص 2. الجي تساوي إكس عامل 3 إكس زائد 2 ناقص 3 إكس عامل إكس زائد 2. إكس في 3 إكس هي 3 إكس أس 2 زائد في زائد زائد إكس في 2 هي 2 إكس ناقص في زائد ناقص 3 إكس في إكس هي ناقص 3 إكس أس 2 ناقص في زائد ناقص 3 إكس في 2 هي 6 إكس. 3 إكس أس 2 ناقص 3 إكس أس 2 عددان متقابلان غنشطبو عليهم. اش غتبقى عندنا 2 إكس ناقص 6 إكس. 2 عندهم نفس الوحدة إكس إكس إذا نقدرو نجمعوهم. 2 ناقص 6 مجموع عددين مختلفين الإشارة. نضع إشارة الأبعد مسافة اللي هي 6 ثم نطرح المسافتين. 6 ناقص 2 هي 4 إذا تساوي ناقص 4 إكس. بالنسبة لآش 2 إكس ناقص 5 عامل 3 ناقص 4 إكس زائد إكس أس 2. 2 إكس في 3 6 إكس زائد في ناقص ناقص 2 إكس في 4 إكس هي 8 إكس أس 2 زائد في زائد زائد 2 إكس في إكس أس 2 هي 2 إكس أس 3 ناقص في زائد ناقص 5 في 3 هي 15 ناقص في ناقص زائد 5 في 4 إكس هي 20 إكس ناقص في زائد ناقص 5 إكس أس 2. غنبسطو ناقص 8 إكس أس 2 ناقص 5 إكس أس 2 هي ناقص 13 ناقص 13 إكس أس 2 زائد 2 إكس أس 3 20 إكس زائد 6 إكس هي 26 إكس ناقص 15. غنبداو بالدرجة الكبيرة 2 إكس أس 3 ناقص 13 إكس أس 2 زائد 26 إكس ناقص 15. تمرين رقم 2 لننشر ونبسط تساوي 3 إكس ناقص 5 عامل إكس زائد 2 ناقص 3 إكس ناقص 5 الكل أس 2. في الأول غنديرو النشر 3 إكس في إكس هي 3 إكس أس 2 زائد في زائد 3 إكس في 2 ناقص في زائد ناقص 5 في إكس ناقص في زائد ناقص 5 في 2 ناقص 3 إكس ناقص 5 الكل أس 2. هنا غنطبقو المتطابقة رقم 2. غنديرو معقوفة علاش؟ لأننا كنديرو الأقواس لداخل. معقوفة 3 إكس الكل أس 2 ناقص 2 في 3 إكس في 5 زائد 5 أس 2. 3 إكس في إكس هي 3 إكس أس 2 زائد 3 إكس في 2 زائد 6 إكس ناقص 5 في إكس ناقص 5 إكس ناقص 5 في 2 هي ناقص 10 ناقص المعقوفة تبدل بقوس مع إزالة الأقواس الداخلية. 3 إكس الكل أس 2 هي 3 أس 2 إكس أس 2 اللي هي 9 إكس أس 2 ناقص 2 في 3 إكس في 5 هي ناقص 30 إكس زائد 25.
3 إكس أس 2 6 إكس ناقص 5 إكس هي إكس ناقص 10 ناقص قوس مسبوق ناقص يغير إشارة ما بداخل الأقواس ناقص 9 إكس أس 2 زائد 30 إكس ناقص 25 3 إكس أس 2 ناقص 9 إكس أس 2 هي 6 ناقص 6 إكس أس 2 مجموع عددين لهما إشارة مختلفة نضع إشارة الأبعاد مسافة ثم نطرح ناقص 6 إكس أس 2 زائد إكس زائد 30 إكس زائد 31 إكس ناقص 10 ناقص 25 ناقص 35 ثانيا لنعمل أو تساوي 3 إكس ناقص 5 عامل إكس زائد 2 ناقص 3 إكس ناقص 5 الكل أس 2 العامل المشترك كيبان ليا هو 3 إكس ناقص 5 ولكن خصني نفكك 3 إكس ناقص 5 الكل أس 2 تساوي 3 إكس ناقص 5 عامل إكس زائد 2 ناقص 3 إكس ناقص 5 عامل 3 إكس ناقص 5 كنسطو على العامل المشترك 3 إكس ناقص 5 معطوفة عندي أقواس دونك كندير كتبو الأقواس إكس زائد 2 ناقص 3 إكس ناقص 5 3 إكس ناقص 5 عامل نحيد الأقواس الداخلية مع تبديل المعطوفة بقوس وإزالة الأقواس الداخلية احنا بدلنا المعطوفة بقوس القوس الأول ما كيتغيرش علاش لأنه مسبوق بزائد إكس زائد 2 القوس الثاني كيتغير الإشارة ديالو لأنه مسبوق بناقص ناقص 3 إكس زائد 5 إكس ناقص 3 إكس هي ناقص 2 إكس زائد 2 زائد 5 هي زائد 7 إذا أو تساوي 3 إكس ناقص 5 عامل لناقص 2 إكس زائد 7 لنحل المعادلة أو تساوي أو ما غناخدوش النشر وإنما غناخدو التعميم علاش لأننا حل المعادلة أحسن طريقة هي أننا ناخدو جداء المنعدم إذا كناخدو التعميم ديالنا لدينا مما سبق أو تساوي 3 إكس ناقص 5 عامل لناقص 2 إكس زائد 7 إذا نحل المعادلة أو تساوي 0 إذا 3 إكس ناقص 5 عامل لناقص 2 إكس زائد 7 تساوي 0 ومنه 3 إكس ناقص 5 تساوي 0 أو ناقص 2 إكس زائد 7 تساوي 0 مجهول في طرف والمعلوم في طرف مع تغيير الإشارة 3 إكس تساوي كانت ناقص 5 غتولي 5 أو ناقص 2 إكس تساوي ناقص 7 الضرب كيرجع قسمة 3 في إكس غتولي إكس تساوي 5 على 3 أو إكس تساوي ناقص 7 على ناقص 2 إكس تساوي 5 على 3 أو إكس تساوي 7 على 2 للمعادلة حلين هما 5 على 3 و 7 على 2 تمرين 3 لننشر ونبسط ما يلي تساوي 3 عامل 2 إكس ناقص 7 زائد إكس ناقص 1 عامل 3 ناقص إكس 3 في 2 إكس زائد في ناقص غتعطينا ناقص 3 في 2 إكس 6 إكس زائد في ناقص غتعطيني ناقص 3 في 7 21 زائد في زائد غتعطيني زائد 3 إكس زائد في ناقص غتعطيني ناقص إكس في إكس هي إكس أس 2 ناقص في زائد غتعطيني ناقص 3 في 1 في 3 هي 3 ناقص في ناقص غتعطيني زائد 1 في إكس هي إكس هي ناقص إكس أس 2 زائد 6 إكس زائد 3 إكس زائد إكس ناقص 21 ناقص 3 ناقص إكس أس 2 6 زائد 3 زائد 1 هي 10 إكس زائد 10 إكس ناقص 21 ناقص 3 هي ناقص 24 بي تساوي 3 إكس زائد 1 الكل أس 2 ناقص 3 ناقص إكس الكل أس 2 زائد إكس ناقص 1 ناقص 2 عامل لإكس زائد 2 هنا غنطبقو المتطابق رقم 1 3 إكس الكل أس 2 زائد 2 في 3 إكس في 1 زائد 1 أس 2 ناقص 3 أس 2 ناقص 2 في 3 في إكس زائد إكس أس 2 زائد إكس أس 2 ناقص 2 أس 2 3 إكس الكل أس 2 هي 3 أس 2 إكس أس 2 هي 9 إكس أس 2 زائد 2 في 3 إكس في 1 زائد 6 إكس زائد 1 ناقص 9 3 أس 2 هي ناقص 9 زائد 6 إكس ناقص إكس أس 2 زائد إكس أس 2 ناقص 4 عندي عددان متقابلان ناقص إكس أس 2 وزائد إكس أس 2 شنو غيبقى لنا 9 إكس أس 2 6 إكس
زائد 6x هي 12x ناقص 1 زائد 1 عفوا ناقص 9 هي ناقص 8 ناقص 8 ناقص 4 هي ناقص 12. سي تساوي 2x ناقص 9 الكل أس 2 زائد x ناقص 3 عامل x زائد 3. هنا كنطبقوا المتطابق رقم 2 حيث أ تمثل 2x و ب تمثل 9. 2x الكل أس 2 ناقص 2 في 2x في 9 زائد 9 أس 2 زائد x أس 2 ناقص 3 أس 2 اللي هي 2x الكل أس 2 هي 2 أس 2 x أس 2 اللي هي 4 x أس 2 ناقص 2 في 2 4 في 9 36 ناقص 36 x زائد 81 زائد x أس 2 ناقص 9. غنجمعو 4 x أس 2 زائد x أس 2 هي 5 x أس 2 ناقص 36 x 81 ناقص 9 هي 72. بالنسبة للعملية دي عندي 2 x زائد 7 عامل 2 x ناقص 7. غنطبق المتطابقة الهامة رقم 3 اللي هي 2 x الكل أس 2 ناقص 7 أس 2 ناقص في زائد هي ناقص 3 في x هي ناقص 3 x ناقص ناقص زائد 3 في 1 هي زائد 3. 2 x الكل أس 2 2 أس 2 x أس 2 هي 4 x أس 2 ناقص 49 ناقص 3 x زائد 3. 4 x أس 2 ناقص 3 x ناقص 49 زائد 3 هي ناقص 46 تساوي x زائد 1 الكل أس 2 ناقص x ناقص 3 الكل أس 2 زائد x ناقص 2 عامل x زائد 2. إذا هنا المتطابق رقم 1 x أس 2 زائد 2 في x 1 زائد 1 أس 2 ناقص x أس 2 ناقص 2 في x في 3 زائد 3 أس 2 زائد x أس 2 ناقص 2 أس 2 x أس 2 زائد 2 x زائد 1 ناقص x أس 2 ناقص مع زائد زائد 6 x ناقص مع زائد ناقص 9 زائد x أس 2 ناقص 4. كاين عندنا أعداد متقابلة ناقص x أس 2 زائد x أس 2. إذا غتبقى عندنا x أس 2 زائد 2 x زائد 6 x زائد 1 ناقص 9 ناقص 4 اللي هي x أس 2 زائد 8 x ناقص 12. 1 ناقص 9 هي ناقص 8 ناقص 8 ناقص 4 هي ناقص 12. تمرين 4 لنعمل ما يلي أ تساوي 2 أ ب أس 2 سي زائد 3 أ أس 2 ب زائد ناقص 7 أ ب سي. كنلاحظوا أن الأعداد ما عندناش فيهم عامل عندنا 2 3 7 إذا ما كاينش عامل مشترك. أ كاينه هنا كاينه أ أس 2 يعني كاينه أ وهنا كاينه أ إذا العامل المشترك كاين في أ. ب أس 2 ب إذا العامل المشترك في ب إذا العامل المشترك هو أ بي. خصنا نفكو على شكل أ بي في أ بي في أ بي في أ بي في 2 بي سي باش نحصلو على 2 أ بي وكاري سي. أ بي في 3 أ ناقص أ بي في 7 سي. إذا العامل المشترك هو أ بي. أ بي كنفتح قوس شنو كيبقى لي 2 بي سي زائد 3 أ ناقص 7 سي. بي تساوي 21 أ أس 2 بي سي زائد 7 أ بي أس 2 ناقص 14 أ بي سي. سي أس 2 عفوا. إذا العامل المشترك هو عندي 21 عندي 7 عندي 14 إذا كاينة 7 عندي أ أس 2 عندي أ عندي أ إذا كاينة أ عندي بي كاينة بي سي ما كايناش هنا الوسط. إذا العامل المشترك هو 7 أ بي. 7 أ بي في 3 أ سي هي 21 أ وكاري أ أس 2 بي سي زائد 7 أ في بي ناقص 7 أ في عفوا 7 أ بي في 3 أ سي زائد 7 أ بي في بي ناقص 7 أ بي في 2 باش تعطينا 14 سي أس 2. إذا 7 أ بي ونمسح القوس شنو غيبقى لي؟ غتبقى لي 3 أ سي
زائد بي ناقص 2 سي أس 2. بالنسبة سي إيكال ولا سي تساوي 8 إكس عامل 2 زائد إكس ناقص 8 إكس. إذا العامل المشترك هو 8 إكس تساوي 8 إكس عامل 2 زائد إكس ناقص 1. غنبسطو ما بين 2 وناقص 1 هي 8 إكس عامل 1 زائد إكس. دي تساوي 6 إكس عامل لإكس ناقص 1 زائد 18 إكس. العامل المشترك كنلاحظوا أن 18 من مضاعفات 6. إذا العامل المشترك هو 6 إكس. 6 إكس في إكس ناقص 1 زائد 6 إكس في 3. غنحطو 6 إكس معقوفة إكس ناقص 1 زائد 3. 6 إكس إكس ناقص 1 زائد 3 اللي هي 6 إكس عامل إكس زائد 2 ناقص 1 زائد 3 تساوي 2. أو تساوي 3 إكس عامل 2 إكس زائد 1 ناقص 2 إكس زائد 1 عامل 2 إكس زائد 4. إذا العامل المشترك هو 2 إكس زائد 1 كنسطو على 2 إكس زائد 1 تساوي 2 إكس زائد 1 عامل 3 إكس ناقص 2 إكس زائد 4. غنعوضو المعقوفة بقوس مع إزالة الأقواس الداخلية. 3 إكس ناقص 2 إكس ناقص 4. 3 إكس ناقص 2 إكس هي إكس ناقص 4. إذا أو تساوي 2 إكس زائد 1 عامل إكس ناقص 4. اف تساوي 6 إكس عامل 2 إكس ناقص 3 ناقص 4 إكس عامل 2 إكس ناقص 3 زائد 2 إكس ناقص 3. إذا العامل المشترك يبان لنا هو 2 إكس ناقص 3. غنفكوه 6 إكس في 2 إكس ناقص 3 ناقص 4 إكس في 2 إكس ناقص 3 زائد 2 إكس ناقص 3 في 1 باش تبقى عندنا نفسها. 2 إكس ناقص 3 عامل 6 إكس ناقص 4 إكس زائد 1. نبسطو ما بين 6 إكس و 4 إكس هي 2 إكس ناقص 3 عامل 2 إكس زائد 1. جي تساوي 7 إكس عامل 1 ناقص إكس ناقص 5 إكس زائد 3 عامل إكس ناقص 1. هنا كنلاحظوا أن كاين عامل مشترك ولكن واحد مقابل ديال لاخر. إذا شنو غندير؟ غنعمل هنا بناقص. إلا عملت بناقص شنو غتعطيني؟ غتعطيني ناقص إكس. هذه غتعطيني ناقص إكس وهذا غيعطيني واحد يعني واحد ناقص إكس. ولكن هذا الناقص فين غنديها؟ غنديها هنا غتولي هنا زائد. إذا 7 إكس عامل لواحد ناقص إكس زائد 5 إكس زائد 3 عامل لواحد ناقص إكس. العامل المشترك هو واحد ناقص إكس. واحد ناقص إكس عامل 7 إكس زائد 5 إكس زائد 3 اللي هي واحد ناقص إكس عامل 12 إكس زائد 3. كما قلت لكم كتشوفوا كل قوس بوحدو. كنلاحظوا أن 3 كتعاود هنا وكتعاود هنا. هي واحد ناقص 2 إكس عامل 4 في 4 إكس في 3 زائد 3 في 1. العامل المشترك هو 3. 3 عامل واحد ناقص 4 عفوا 3 عامل لواحد ناقص إكس عامل 4 إكس زائد 1. تمرين 5. لننشر ونبسط m تساوي 3 إكس عامل 2 إكس زائد 1 ناقص 2 إكس زائد 1 الكل أس 2. 3 إكس في 2 إكس زائد 3 إكس في 1 ناقص خصني ندير معقوفة. علاش؟ لأن كاين عندي 2 إكس خصها تكون بين قوسين. كنطبق المتطابق رقم 1. 2 إكس الكل أس 2 زائد 2 في 2 إكس في 1 زائد 1 أس 2. 3 في 2 هي 6 إكس في إكس إكس أس 2 هي 6 إكس أس 2 زائد 3 إكس ناقص 2 إكس الكل أس 2 هي 2 أس 2 إكس أس 2 اللي هي 4 إكس أس 2 زائد 4 إكس زائد 1. القوس مسبوق بناقص إذا تغير إشارة ما بداخل الأقواس. هي 6 إكس أس 2 زائد 3 إكس ناقص 4 إكس أس 2 ناقص 4 إكس ناقص 1. 6 إكس أس 2 ناقص 4 إكس أس 2 تساوي 2 إكس أس 2 زائد 3 إكس ناقص 4 إكس تساوي ناقص إكس ناقص 1. لنحسب m من أجل إكس تساوي ناقص 2 على 5 يعني أننا كنعوضو إكس ناقص 2 على 5. غناخدو m المبسطة اللي هي m تساوي 2 إكس أس 2 ناقص إكس ناقص 1.
لدينا ام تساوي 2 إكس أس 2 ناقص إكس ناقص 1 و إكس تساوي ناقص 2 على 5. غنعوضو إكس بناقص 2 على 5 غتولي 2 عامل ناقص 2 على 5 الكل أس 2 ناقص 2 على 5 ناقص 1 هي 2 في 4 على 25 زائد 2 على 5 ناقص 1. شنو غندير؟ غنضرب الضرب في البسط والمقام في المقام. هي 8 على 25 زائد 2 على 5 ناقص 1 اللي هي 8 على 25 زائد 10 على 5 ناقص 15 على 15. لنعمل ام. عندي ام تساوي 3 إكس عامل 2 إكس زائد 1 ناقص 3 إكس زائد 1 الكل أس 2. إذا العامل المشترك هو 2 إكس زائد 1. هنا غنفكو أس 2 غتولي لنا 2 إكس زائد 1 عامل 2 إكس زائد 1. كنسطو العامل المشترك شنو كيبقى لي؟ كيبقى لي 3 إكس ناقص 2 إكس زائد 1 اللي هي 3 إكس ناقص 2 إكس ناقص 1 اللي هي إكس ناقص 1. إذا ام تساوي 2 إكس زائد 1 عامل إكس ناقص 1. لنعمل معادلة ام تساوي 0. 2 إكس زائد 1 عامل إكس ناقص 1 تساوي 0. إذا 2 إكس زائد 1 تساوي 0 أو إكس ناقص 1 تساوي 0. 2 إكس مجهول في طرف المعلوم في طرف العطية الإشارة. 2 إكس تساوي ناقص 1. إذا إكس تساوي ناقص 1 على 2 أو إكس تساوي 1. هنا بالنسبة لحل المعادلة للمعادلة حلان هما ناقص 1 على 2 و1. لنعمل ما يلي. أ تساوي 5 إكس زائد 3 عامل 2 إكس ناقص 1 ناقص 5 إكس زائد 3 الكل أس 2. إذا العامل المشترك هو 5 إكس زائد 3. هو خصنا التعميل ديالها كيفاش نعملوه؟ على أننا نفكو 5 إكس زائد 3. 5 إكس زائد 3 عامل 2 إكس ناقص 1 ناقص 5 إكس زائد 3 عامل 5 إكس زائد 3. العامل المشترك هو 5 إكس زائد 3. 5 إكس زائد 3 دي معقوفة لأن عندي أقواس 2 إكس ناقص 1 ناقص 5 إكس زائد 3 اللي بقات لينا. من بعد المعقوفة تبدل بقوس مع إزالة الأقواس الداخلية. القوس الأول مسبوق بناقص زائد عفوا. إذا 2 إكس ناقص 5 ناقص 1 عفوا ناقص 5 إكس ناقص 3. غنبسطو 2 إكس ناقص 5 إكس هي ناقص 3 إكس ناقص 1 ناقص 3 هي ناقص 4. إذا أ تساوي 5 إكس زائد 3 عامل 3 إكس زائد 4. بالنسبة للبي إكس زائد 4 الكل أس 2 ناقص 25. غنعملو بواسطة المتطابقة الهامة رقم 3 هي إكس زائد 4 الكل أس 2 ناقص 5 أس 2 هي إكس زائد 4 ناقص 5 عامل إكس زائد 4 زائد 5 هي إكس زائد 4 ناقص 5 هي ناقص 1 إكس ناقص 1 عامل لإكس زائد 9. سي تساوي 3 إكس زائد 1 عفوا 3 إكس زائد 7 الكل أس 2 ناقص إكس زائد 4 الكل أس 2. هنا غنطبقو المتطابقة رقم 3 حيث أ تساوي تمثل 3 إكس زائد 7 و ب تمثل إكس زائد 4. إذا معقوفة 3 إكس زائد 7 زائد إكس زائد 4 عامل 3 إكس زائد 7 ناقص إكس زائد 4. غنبسطو ونعوضو المعقوفة بقوس 3 إكس زائد 7 زائد إكس زائد 4 عامل 3 إكس زائد 7 ناقص إكس ناقص 4. 3 إكس زائد إكس 4 إكس زائد 7 زائد 4 هي زائد 11. 3 إكس ناقص إكس 2 إكس زائد 7 ناقص 4 زائد 3. تمرين رقم 7. لنعمل ما يلي. أ تساوي 25 إكس أس 2 ناقص 16. غنعملو بواسطة المتطابقة رقم 3 هي 5 إكس الكل أس 2 ناقص 4 أس 2 اللي هي 5 إكس ناقص 4 عامل 5 إكس زائد 4. ب تساوي 4 إكس أس 2 ناقص 9.
4 هي 2 أس 2، 2 إكس الكل أس 2 ناقص 3 أس 2 هي 2 إكس ناقص 3 عامل 2 إكس زائد 3. سي تساوي 3 إكس عامل إكس زائد 2 ناقص إكس زائد 1 عامل إكس زائد 2. العامل المشترك هو إكس زائد 2، إكس زائد 2 عامل 3 إكس ناقص بين قوسين إكس زائد 1. من بعد ضع فوق فقط تبدل بقوس مع إزالة الأقواس الداخلية. إكس زائد 2 عامل 3 إكس ناقص إكس ناقص 1 اللي هي إكس زائد 2 عامل 2 إكس ناقص 1. الدي تساوي 25 إكس أس 2 ناقص 4 إكس ناقص 1 الكل أس 2. تعميل بواسطة المتطابقة الهامة رقم 3 حيث أ تمثل 25 إكس أس 2، أ أس 2 تمثل 25 إكس أس 2 و ب تمثل 4 إكس ناقص 1 الكل أس 2 ب أس 2. إذا 25 هي 5 أس 2، 5 أس 2 إكس أس 2 هي 5 إكس الكل أس 2 ناقص 4 إكس ناقص 1 الكل أس 2. إذا أ تمثل 5 إكس و ب تمثل 4 إكس ناقص 1. 5 إكس ناقص 4 إكس ناقص 1 عامل 5 إكس زائد 4 إكس ناقص 1. إذا 5 إكس ناقص 4 إكس زائد 1 هي إكس زائد 1، و 5 إكس زائد 4 إكس ناقص 1 هي 9 إكس ناقص 1. أ تساوي 4 إكس أس 2 زائد 12 إكس زائد 9 ناقص 2 إكس زائد 3. هنا غنعملو بواسطة المتطابقة الهامة رقم 1 عندي التعميل ديالنا. إذا 4 إكس أس 2 هي 2 إكس الكل أس 2 زائدا أ تساوي 2 إكس زائد 2 في 2 إكس في 3 زائد 3 أس 2 ناقص 2 إكس زائد 3. هنا 2 إكس زائد 3 الكل أس 2 ناقص 2 إكس زائد 3. غنفكو 2 إكس زائد 3 الكل أس 2 هي 2 إكس زائد 3 عامل 2 إكس زائد 3 ناقص 2 إكس زائد 3 في 1. غنسطو على العامل المشترك. 2 إكس زائد 3 عامل اش كيبقى لنا؟ كتبقى لنا 2 إكس زائد 3 ناقص 1 اللي هي 2 إكس زائد 3 كتبقى لنا 2 إكس زائد 2. غنعمل ب 2 غتولي 2 عامل 2 إكس زائد 3 عامل إكس زائد 2. كنت سعيدة بلقائكم. كان هذا هو درسنا لهذا اليوم. شكرا لكم على المتابعة وإلى اللقاء في درس جديد.